السلام خوتي، اليوم غادي نشوفوا الكمالة ديال التصحيح ديال لو اف اف 2019 التيوريك. هاد الفيديو غادي يكون هو البارتي الثانية ديال الفيديو الاول، لحقاش الفيديو الاول خدمنا غير الدوسيي 1 والدوسيي 2. هنايا غادي نخدموا 3 و 4. خلينا في السؤال 16. السؤال 16 كيقول citer des solutions pour permettant de sécuriser le trafic entre les deux sites كازا et فاس. هنايا قالك عطينا حلول باش الترافيك كيبقى سيكوريزي ما بين لي سيت كازا اي فاس. هنايا نقترحوا عليهم حلول بحال في بي ان، اي بي سيك، بروتوكول اي بي سيك، تشينال جي ار او، ولا البروكسي. هادو تيبقاو دي سوليسيون باش الترافيك يكون سيكوريزي. السؤال رقم 17. Donnez les lignes de commande permettant de configurer le channel GRE entre R Casa et R FES en utilisant les paramètres suivants. هنايا بغينا نقادو واحد التشينال ما بين R Casa و R FES، واحد التشينال باش الترافيك يبقى عندنا سيكوريزي. هنا غادي نشوفو كيفاش كنخدمو با كوموند. عندنا اول حاجه غادي نخدمو بعدا في الروتور كازا. اول حاجه غادي نكرييو واحد الانترفاس، غادي نعطيوها رقم 0، تقدر تعطي اي رقم من عندك. انترفاس تشينال 0، غادي نعطيوها ادريس اي بي. ادريس اي بي من البلاج اللي عطاونا. نشوفوا البلاج اللي عطاونا 192.168.200/30، يعني عندنا هنايا جوج ديال لي زادريس اللي غادي نخدمو بهم. هنا غادي نعطيو الادريس الاولى في الروتور ديال كازا، وغادي نعطيو الماسك. غادي نعطيو هنايا تشينال سورس. هنايا غادي نعطيو السورس منين غادي تخرج عندنا هاد التشينال هادي، ولا منين يخرج الترافيك اللي غادي يخدم بالتشينال. غادي يخرج من S000 اللي هي هاد الانترفاس هادي. هنا غادي نديرو نو شات داون باش الانترفاس تخدم. هنايا تنديرو اكزيست. هنايا في الروتاج تنديرو ستاتيك، تنديرو روتاج ستاتيك ديال لي ريزو ولا لي سو ريزو اللي غادي يخرجوا من تشينال ولا اللي غادي يخدموا بديك تشينال. اي بي روج غادي نعطيو هاد الريزو 10.10.128. تقدروا تشوفوا الفيديو الاول، راه خدمنا الفي ال اس ام، راه هو منين جبنا هاد لي زادريس هادو. هاد لي زادريس راه جبناهم من الجدول ديال الفي ال اس ام. هنايا غادي نحطو كل ادريس بالماسك ديالها، وفي النكست هوب غادي نحطو 192.168.200 هاد 200 جوج هو الروتور ديال فاس. الروتور ديال فاس هو اللي غادي تكون عندو 200 جوج. هذا الروتور ديال فاس غادي تكون عندو 200 جوج، ولكن في الانترفاس ديال تشينال هو اللي غادي تكون عندو 200 جوج. اما هو راه عندو هاد لادريس هادي ادريس بيبليك، اما في التشينال غادي تكون عندو 200 جوج. داكشي علاش قلنا ليه غادي تمشي ل 200 جوج، بغينا يخدم بالتشينال. نفس الكونفيغوراسيون غادي نديروها في ايرفاس، غادي يتبدلوا غير لي زادريس اي بي. انترفاس تشينال 0 غادي افيكتيو ليها واحد الادريس اي بي اللي هي من البلاج اللي عطاونا. خدمنا هنايا بالواحد، هنا غادي نخدمو بجوج وغادي نحطو لو ماسك. هنايا غادي نعطيو السورس ديال هاد التشينال اللي غادي يكون هو هذا S000. هنايا ما عطيناش، انايا درت S00 لحقاش هنايا حاجه طبيعيه غادي يكون سيريال. تشينال ديستيناسيون 81.192.200.224. هنايا في الديستيناسيون كنعطيو الادريس اي بي بيبليك ديال الروتور الاخر. غادي نجيو نشوفوها هنايا كازا عندو 81.192.200.224. هاد الادريس هي اللي غادي نعطيو في الديستيناسيون. كنديرو هنايا نو شات داون باش الانترفاس تخدم اكزيست. هنايا اي بي روت روتاج ستاتيك، غادي نعطيو الريزو اللي غادي يخدم بهاديك التشينال، وغادي نعطيو نيكست هوب غادي نعطيو فيها الادريس اي بي ديال الروتور ار كازا
هاد 201 هي اللي كنا عطيناه هنايا 201. هذه هي الكونفيغوراسيون اللي كنديرو. ندوزو دابا للسؤال رقم 18. السؤال رقم 18 donnez les valeurs par défaut des priorités des interfaces دي pare-feu ASA. هنايا les valeurs par défaut غادي نشوفوهم هنايا. كما كتشوفوا معايا هنايا inside كتكون عنده 100 والاوتسايد كتكون عنده 0. هادو هما لي فالور باغ ديفو اللي تيكونوا عند الفايرويل ازا. كما عندنا هنايا 0 بوغ اوتسايد 100 بوغ انسايد. السؤال رقم 19 Quel trafic est autorisé par défaut sur le pare-feu ASA. شي ترافيك ما اوتوريزي في pare-feu. داكشي علاش هنايا كتبت 0 غادي تشوفوا هنايا 0. دابا السؤال رقم 20 Proposer une solution sans donner les lignes de commande permettant de publier le serveur web sur internet. هنايا قالك عطينا واحد الحل ولا واحد الطريقه باش نبيبليو هذاك السيرفر ويب نبيبليه في الانترنت، يعني يولي اكسيسيبل في الانترنت. هنايا غادي نبروبوزيو واحد السوليسيون هو ماشي اون ديتاي ولكن اون جينيرال. اول حاجه خاصنا واحد الادريس اي بي ستاتيك. مني تنقول هنايا ادريس اي بي ستاتيك راه كنهضر على الادريس اي بي بيبليك ماشي بريفي، كنهضر على الادريس اي بي بيبليك. يعني هنايا كتهضر مع الفورنيسور هو اللي كيخلي لك الادريس اي بي بيبليك ستاتيك وكتولي تخلص عليها واحد القدر ديال المال. ثاني حاجه configurer un logiciel pour héberger des applications internet بحال اباتشي ولا دوزياس. غادي نكونفيغيريو واحد لوجيسيال اللي غادي يدير لنا ليبرجمون بحال اباتشي كنخدمو به في لينكس ودوزياس اللي كنخدمو به في ويندوز. اباتشي هو اللي كيخول لينا ان يبرجيو لي دوكيمون بحال HTML ولا PHP جافا سكريبت باش يوليو اكسيسيبل. هادي ثالث حاجه الا بغينا نزيدوها ودابا ولات ضروريه انها تكون في اي سيت وهي لا سيكوريتي. نقدروا نشريو واحد السيرتيفيكا SSL. رابع حاجه acheter un nom de domaine et pointer le nom de domaine sur l'IP. هنايا غادي تشري واحد نون دو دومين وغادي تبوينتي داك النون دو دومين على الادريس اي بي ستاتيك اللي غادي يعطيك الفورنيسور. هادشي تيبقى اون جينيرال. الديتاي راه ما غاديش نسالي ولا جينا بنديرو الديتاي راه خاصك فيديوهات ماشي فيديو. المهم ندوزو دابا للسؤال رقم 21. هنايا الدوسيي 4 ادمنستراسيون دان سيرفور ويب سو لينكس. هنايا غادي نخدمو واحد شويه على لينكس. قالك donner la ligne de commande permettant de configurer l'interface ETA0 du serveur web. هنايا غادي نشوفو لا كوموند اللي غادي نكونفيغيريو بها الانترفاس ETA0. كاين عندنا لا كوموند if config هادي كلشي كيخدم بها. ETH0 السميه ديال الانترفاس الادريس اي بي و الماسك وكنزيدو اب باش الانترفاس تخدم. السؤال اللي من وراه donner la ligne de commande permettant de configurer la passerelle sur le serveur web. هنايا كيفاش غادي نصاوبو الباسريل ولا الجيت واي، يعني كيفاش غادي نعطيو ادريس ديال الروتور. كنجيو كنديرو روت ات ديفولت. هاد جي دبليو راه هي جيت واي ديفولت جيت واي وكنعطيو الادريس اي بي ديال الروتور. السؤال رقم 23 donner le lien à éditer dans le fichier /etc/sysconfig/network pour définir le nom d'hôte sur le serveur web.
هنايا قال لك اش من سطر غادي نبدلو في هاد الفيشي هذا /etc/sysconfig network. اش من سطر غادي نبدلو باش نشونجيو لو نون ديال السيرفور. هنايا تيكون عندنا واحد السطر مكتوبه فيه host name ايغال، غادي نجيو لعند هذيك host name ايغال وغادي نحطو السميه ديال السيرفور اللي عندنا web-dislog.org. غادي نمشيو للسؤال رقم 24. Donnez la ligne de commande permettant de vérifier l'installation des paquetages liés au service HTTP sur le serveur. هنايا غادي نشوفو لي باكيتاج ديال السيرفيس HTTP واش اكزيست في عندنا في هذاك السيرفر ولا لا. هنايا لا كوموند باش غادي نديرو لا فيريفيكاسيون هي هادي apt list installed apache 2. بما ان تنخدمو بال HTTPD غادي نشوفو apache 2 هو اللي خدامين بيه. installed يعني باللونجلي لا ترجمتيها راه عندها معنى، يعني لي باكيتاج لي ديجا انستالي. ندوزو للسؤال 25. On suppose que les packages ne sont pas installés. Donnez la ligne de commande permettant de les installer à partir des dépôts sur internet. هنايا قال كيفاش غادي تانستالي، قالك سي اباتشي ولا سي الباكيتاج ديال السيرفيس HTTP ما انستاليش، كيفاش غادي دير باش انستالي. هنايا لا كوموند ديال الانستالاسيون ديال لي باكيتاج معروفه في لينكس. اول حاجه غادي دير لا ميزاجور sudo apt update. ثاني حاجه غادي تانستالي الباكيتاج اللي هو غادي نخدمو به اللي هو apache 2 sudo apt install apache 2. سؤال 26. Un extrait des fichiers de configuration httpd.conf est donné ci-après. عندنا هنا تايم اوت 300 lesson 80 max client 512 user ww. المهم document root عندنا هاد الباث هذا ولا هاد لوكاليزاسيون. commenter les différentes lignes de cet extrait. هنايا كل لين يعني غادي نقولو لاش كيليق. نجيو للجواب. عندنا التايم اوت 300. هنا لا ديلي ماكسيمال داطون دو لا ريبونس، يعني السيرفور شحال غادي يبقى يتسنى في الريبونس ديال الكلاينت. يعني الا واحد الكليون صيفط واحد الكليون صيفط واحد الريكويست لواحد السيرفور ومن بعد تقطع لا ليزون ولا تقطع لا كونيكسيون ما بين هذاك السيرفور وهذاك الكليون. ملي غادي تقطع هذيك الكونيكسيون السيرفور ما يمكنش غادي يبقى يتسنى ديما. داكشي علاش كنديروا ليه واحد تايم اوت، تنقولوا ليه تسنى واحد 300. هاد 300 ميلي سكون، يعني تنقولوا ليه تسنى واحد 300 ميلي سكون. ما جاوبكش ديك الساعه قطع لا لين. هنايا ليسن 80. هنايا لو بور ديكود سيغ لو سيرفيس. هاد السيرفيس ديال HTTPD ولا HTTP اش من بور غادي تخدم بيه؟ غادي تخدم بالبور 80. لحقاش تقدر تعطيها شي بور من عندك، تقدر تعطيه مثلا 50، تقدر تعطيه 90، غير هو خاصك تشوف داك البور باش ما يوقعش لك واحد الكونفلي ما بين دي زابليكاسيون اخرين، ما تكونش خدامه بشي ابليكاسيون اخرى باش ما يوقعش لك شي كونفلي. هنايا ماكس كلاينت 250. Le maximum de clients se connecter au serveur à la même temps. هنايا فهاد 250 كتعني ليه بان 250 ايتيليزاتور اللي قادروا يخدموا اللي يصيفطوا واحد الريكويست لهداك السيرفر او ميم طون، يعني في نفس الوقت غادي تكون عندنا 250 ايتيليزاتور. الا جا الايتيليزاتور رقم 251 غادي يبغي يصيفط واحد الريكويست ولا غادي يبغي يدخل للسيرفيس HTTP، ما غاديش تعطيه والو ولا غادي تطلع عليه شي ميساج بانه يتسنى حتى يخوى لا لين. هنايا يوزر دبليو سبيسيفيي ليتيليزاتور اون ا لو دروا ديكزيكيسيون. هنا خاص تعرف بان راه ماشي الروت ولا هذاك الايتيليزاتور ديالك هو اللي تيكزيكيتي لي سيرفيس HTTPD، راه الايتيليزاتور دبليو هذا هو اللي كيجيري
هو اللي كيجيري، هو اللي كي اكزيكيتي هذاك ال HTTPD ولا ديك السيرفيس ديال HTTPD. وهاد اليوتيليزاتور كيتكريا اوتوماتيكمون ملي كتانستالي الاباتشي ولا ديك السيرفيس باش خدامتها. نشوفو هادشي فواحد الصورة. إلا جينا الاوبونتو، التيرمينال ديال اوبونتو، ودرنا بي اس يعني شفنا البروسيس اللي خدامين، ودرنا تيري اي يعني الاتيليزاتور، وعطيناه www تيري داتا. هاد www تيري داتا راه هو هذا اللي عطيناه هنايا، راه هو هذا. الا درنا ليه هاد لا كوموند هادي باش نشوفو لي سيرفيس لي ميكسيكيتي، غادي نلقاوه خدام بالاباتشي 2 ومخدم الاباتشي 2. هادو تي بجوج، هادو بجوج دي سيرفيس. نشوفو تاني بان هذا راه ايتيليزاتور تاني راه كاين. الا دخلتي الفيشي ديال لي زيتيليزاتور، درنا هنايا كات سلاش او تي سي باس دبليو دي غريب www غادي نلقاو هنايا. هذا هو الايتيليزاتور. ولا جينا حتى الفيشي ديال الجروب غادي نلقاو هادشي اللي كاين في اليوزر. بالنسبه لليوزر هنايا دوكيمنت روت، هاد الدوكيمنت روت تنعطيوه لومبلاسمون دي فيشي نيسيسير بور لابليكاسيون ويب. هاد لومبلاسمون دي فيشي نيسيسير بور لابليكاسيون ويب هو فين كنحطو هادوك لي فيشي اللي غادي يخدم بهم هذاك السيت ويب. مثلا فيشي HTML، فيشي جافا سكريبت، الفيشي PHP، على حساب السيت ديالك كيفاش غادي يخدم، ولا على حساب السيرفيس اللي كتخدم في السيت ديالك. نمشيو دابا للسؤال رقم 27. Donner les modifications à apporter au fichier httpd.conf pour que le serveur web pour définir le port d'écoute sur 8081. هنايا قالك اشنو هي الموديفيكاسيون اللي غادي نديرو في الفيشيه ديال الكونفيغوراسيون ديال السيرفيس HTTPD باش نبدلو البور. هنايا راه عاطينا هنايا الجواب هما الراسم في السؤال 26. غادي تجي لهاد لالين اللي فيها ليسن 80 وغادي تبدلها وغادي دير فيها 8081. هذا هو الجواب ديال السؤال 27. السؤال رقم 28. Donner la ligne de commande permettant de vérifier le port d'écoute du serveur web. هنايا قالك اش من كوموند غادي نخدمو بها باش نفيريفيو اش من بور تيتصنت عليه ولا كيخدم به السيرفر ويب باش يخدم السيرفيس HTTPD. هنايا كنخدمو بهاد لا كوموند lsof تيري اي تيري بي وتنديرو جريب اباتشي باش تعطينا السيرفيس اباتشي وتعطينا البور اللي خدامه به. هاد lsof راه ماشي كتعطينا غير لي بور. هاد تيري اي هاد lsof راه كتعطينا كاع الفيشيي اللي خدامين في نفس الوقت في هذيك لا ماشين ديالك لينكس. هي راه ابريفياسيون ديال ليست اوبند فايل، يعني راه كاع لي فيشي اللي خدامين عندك في الماشين ديالك غادي يطلعوا. مني كتزيد عليه هاد تيري اي، مني كتزيد تيري اي على هاد lsof كتعطيك كل فيشي والبور اللي خدام به. لكن داك فيشي ما عنده حتى شي علاقه بالنيتورك ما كتعطيكش البور، كتعطيك غير الفيشي. هاد تيري اي المهم هاد تيري اي كتزيد لينا واحد الخانه ديال لي بور، كل فيشي والبور اللي خدام به. هاد تيري بي ابريفياسيون ديال بور. علاش؟ لحقاش هنايا فاش دير تيري اي ما كتعطيكش الرقم ديال البور، كتعطيك السميه ديالو. مثلا الا كان عندنا البور 80 ما غاديش تعطيك بور 80، غادي تعطيك HTTP. داكشي علاش زدنا هاد بي باش ما تعطيناش حنا السميات، حنا بغينا تعطينا الرقم ديال البور. نزيدو هاد بي باش تعطينا الرقم ديال البور ماشي السميه ديالو. وهاد جراب
هادي ديال لا غوشيرش باش تشيرشي لينا على هاد الورد ولا على هاد الكلمة اباتشي وكتطلع لينا الريزلتا. الا كان خدام بشي بور راه كتطلع لك الريزلتا تماك. ندوزو السؤال رقم 29. Donnez la ligne de commande permettant de démarrer les services HTTPD. هنايا قال لك غادي تعطينا لا كوموند باش غادي نخدمو السيرفيس HTTPD. لا كوموند ساهله، سيرفيس apache 2 ستار. وهنايا كنساليو التصحيح ديال الوفاف 2019 ايبروف تيوريك. وما تنسوش ديروا جيم لهاد لا فيديو وديروا